Hello beauties، في الفيديو نتاع اليوم باش نعمل challenge. ما عملتش جملة challenges ملي بديت ال chaîne نتاعي، donc اليوم باش نعمل no brushes makeup challenge، باش هكاك نشوفوا قداش صعيبة الحكايه، على خاطر شفت برشا youtubers، معناها شفت so many videos about this challenge وحسيتها حاجة ماهيش سهلة حتى طرف and it was very funny، donc قلت pourquoi pas معناها نعملها حتى انا. واذا معناها تحبوا your favorite youtubers في تونس يعملوها، قولوا لهم على الفيديو هذيا and challenge them to do it. Voilà، باش نبدا توا. Bisous bisous. Voilà، donc اذا تحبوا تشوفوا كيفاش باش نمكيج من غير حتى brush، تابعوني. اول حاجة باش نعملها، I'm gonna moisturize my face. باش نستعمل هذايا من لوريال اسمه Hydra Total 5. هذه يظهر لي اسهل حاجة باش نجم نعملها without brushes، خاطر كلنا نعملوا الكريم نتاعنا هكا. ثاني حاجة باش نعملها، I'm gonna moisturize my lips. باش نحط هنايا شوية وباش نحط على شفايفي. اول حاجة باش نبدا فيها في الميك اب اللي هما حواجبي. باش ناخذ ال gel liner هذايا من Anastasia Beverly Hills، ال shade نتاعو dark brown. باش ناخذ بصبعي الصغير هذايا وباش نبدا نعمل حواجبي. Does not feel so good. و باش نحط على حاجبي معناها هكاك كيما جاي يجي، ومن بعد باش ننظفو بال concealer. مشكلتي اللي صوابعي ياسر بطيين، قلت اللي صوابعي ياسر بطيين، donc شوفوا كيفاش من قدام مانيش باش نحط برشا بلاش. كيف كيف باش نعمل الحاجب هذايا، انا باش نحاول كيفاش ما نبلحقش الدنيا كيما عملت في الحاجب الاخر. صبعي ياسر سمين، donc ما ديك هو الحل الوحيد يظهر. بعد باش نوسع بالي باش ننظف بال concealer. تواش كان حكاية هذيا تنجم تطلع نهار علامات، حتى كان تطلع impossible نعملها. Anyways، donc توا باش نحاول ننظفهم بال concealer. باش ناخذ MAC Pro Longwear هذايا NC 20، باش نحطه في ال Inglot هذايا، وكيف كيف باش نحاول ننظف حواجبي. Bon، يظهرلي باش تكون عندي نفس المشكلة اللي هي صبعي الخشين. كمان حسيت كيف جبت البنات، I must say اللي ماهيش حاجة سهلة حتى طرف. But I will keep trying. استعملت صوابعي الكل، حسيت روحي ولتوا ما تصلحش. المشكلة اللي لونه ياسر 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 غامق، donc حتى كي حطيت فوق ال concealer تحسوا حاجة مبلحطة. Donc هذا اخر احسن مرحلة معناها ينجم يوصل لها حاجبي هذايا بعد ما نظفت ال concealer الكل. Donc ما نتصورش كان لازم ياخذ برشا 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 وقت، وما لازمنيش نزيد نخسر اكثر وقت، خاطر ما نتصورش باش يكون احلى من هذا. Donc باش نتعدل الحاجب هذايا، اما باش نحاول ننظف شوية l'excès نتاع ال produit اللي عملته قبل ما نحط ال concealer، على خاطر الاخر هذايا تبلبز لي برشا برشا واخذ لي برشا وقت باش ننظف ال concealer. Donc باش نحاول نحي شوية الغموقيه من هون من الاول. Voilà، donc توا باش نعاود ناخذ ال concealer نتاعي. نسيت الشعر تاع حاجبي. توا I will try to blend. نتخيل اللي صبعي beauty blender. البنات ما عندكمش فكرة قديش خذاو لي وقت الحواجب. Oops. Bon، نتصور روحي باش نقف هنايا على خاطر زيت معناها موش باش يولي احسن من هكايا. Juste توا باش ناخذ الماسكارا اللي فيكسيلي معناها حواجبي، وباش نحطو هكا على يدي، خاطر ما عنديش الحق نستعملو اي brush. باش ناخذو كيف كيف بصبعي هذايا ونحاول نحطو على حواجبي to fix the product اللي حطيته ما يتحركوش من بلاصتهم. توا البنات باش ناخذ eye primer من MAC اسمه Soft Ochre، يكون هكايا كيما ال concealer déjà. باش نحطو على عينيا من فوق باش هكاك يكون لي base لل eyeshadow نتاعي. I'm going to try to be gentle على خاطر déjà نحس في روحي هريتها معناها عينيا وانا نعمل في حواجبي. كيف كيف بالعين هذيا كي تشوفوا معناها البنات فتح لي my lids بالكدا بالكدا، باش هكاكا اي couleur نحطها فوق عينيا تظهر بالكدا بالكدا. توا باش نستعمل ال palette هذايا من The Balm اسمها Meet Matte. هذوم هما ال colors نتاعها، ياسر ياسر حلوين. باش ناخذ افتح واحد اللي هو اسمه Matte Lin باش نحطو على عينيا الكل، باش معناها I want to fix ال primer اللي حطيته. باش نحطو زاده تحت الحاجب باش ينور لي شويه البلبيز اللي حطيته. والبنات راهو ال steps هذوما اللي نعمل فيهم معناها تعملوهم كيف كيف بال brush. donc انا اليوم باش نحاول معناها نعمل ميك اب مزيان، مانيش معناها juste هكاك قاعده نبلبز وكا ولا معناها I'm gonna try باش نعمل look حلوه، but at the same time you have to know اللي الحكايه طلعت ياسر ياسر صعيبه. voilà، donc توا بعد ما حطيت ال eyeshadow الفاتح باش نبدا اللون هذايا اسمه Matte Events باش نحطه في ال crease، معناها كأني ماخذه blending brush وباش نحطه في ال crease. doesn't feel right، اما قاعد يخرج، اما I have to blend a lot. نعمل نفس ال mouvement اللي normalement نعملها كي نبدا نعمل في ال brush نتاعي، نستعمل ال brush نتاعي مش نعمل حوايج بيظهروني كاني متغشة وانا نعمل في الفيديو، اما هما يمكن خاطر ظهروا غامقين برشا ماهمش كيما. voilà، donc توا باش نتعدى للعين الاخرى. لازمني نعمل blending قد ما نجم البنات باش ما يبداش فما harsh lines. توا باش ناخذ اللون اللي فوقه اللي هو اغمق شويه، عادي شويه على orange، باش نحاول نحطه في ال outer corner وفي ال inner corner بصبعي الصغير، وباش نعمل line هكايا على ال crease. وتوا بصبعي هذايا باش نحاول نعمل V shape هكايا نخرجها شويه. voilà، donc هذا بعد ما عملت ال blending قد ما نجم. توا باش ناخذ هذايا من Urban Decay وباش نستعمل اللون الاخضر هذايا اللي اسمه Bingo باش نحطه في وسط العين بالضبط. باش ناخذ صبعي هذايا ياسر حلو اللون و I'm going to press كيما هكا، مانيش باش نجبدو على برا البنات، juste باش نحاول هكا معناها نعمل juste pressing كايني نعمل في ال mouvement اللي نعملوها بال beauty blender، معناها I'm pushing into the skin. نعمل نفس الحكايه في العين الاخرى، ما نطلعوش لفوق البنات، juste في هذايا اللي اسمه الجفن المتحرك. اللون ياسر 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 حلو البنات. توا باش نعمل blending بصبعي هذايا صغير باش ما تبداش عندي harsh lines. نعاود ناخذ نفس اللون ال orange هذايا باش نحطه هنايا، باش نعاود نرجع نعمل blending معناها فوق الاخضر شويه باش هكاكا يدخل اللون في بعضه، يبداش عندي harsh lines كيما قلنا. ماهوش كيما نعملو ب brush معناها، اما كمان خير شويه من اللي يبدا هكا معناها ظاهر الاخضر وحده وال orange وحده. توا البنات باش نغطي شويه ال mistakes معناها نتاع ال blending وكل شيء اللي محطوطين فوق عينيا، باش ناخذ هذوما shimmer حاجه معناها لماع باش نحطو فوق الاخضر هكاكا باش نغطي ال mistakes اللي عملتهم في الميك اب نتاعي، باش هكاكا العباد كي تغزر لعينيا juste تشوف حاجه معناها sparkly اما ما تشوفش ما تركزش مع الاغلاط. وتوا باش نعمل تحت عينيا باش ناخذ اللون هذايا ال brownish اللي هو غامق شويه، ناخذ منه شويه هكا معناها على طرطوشة صوابعي ونحطه تحت العين. بعد ناخذ l'orangé ونزيد نحطه تحت العين باش نحاول معناها نردو احلى شويه معناها الميك اب تاع عينيا في ال inner corners هذوما من لوطا. باش نعاود نحط شويه اخضر ننظف اللوتاني هذاك ننظفو، نعاود نحط فوقه ال sparkles هكا نحط برشا. I will blend. طيب باش ننظف صوابعي ونحاول ننظف تحت عينيا. البنات بعد ما نظفت تحت عينيا. ركبت شوافر، I mean معناها ركبت false lashes. هذيا ركبتها وتوا باش نركب هذيا. واستعملت حاجة ياسر رخيصة، شريتها انا من هنايا ب7 ريال، هذوما من China، juste على خاطر ما نجمش نستعمل ماسكارا ولازمني معناها عينيا، لازمني معناها شوافر يكونوا طويل باش هكاكا يخبي الاغلاط اللي عملتهم، على خاطر bien sûr ما نستعملش brushes. donc توا باش نحط ال false eyelashes هذوما ثانيين. هذايا ال shape نتاعهم. نلويهم هكايا باش يعملوا ال shape نتاع العين. déjà قصتهم وهما قد عيني بالضبط، donc ما نسحقش نقص منهم. و توا باش ناخذ هذايا ال glue من Huda Beauty، it is waterproof، من احسن ال glues اللي استعمل، glues من احسن الوحدات اللي استعملتها. باش نحط ونستناها هكاكا 30 seconds حتى يشيلين يشيح شويه، enfin باش نجم نحطو على عيني. شوفوا البنات، شوافر قداش معناها يعملوا فرق في العينين. déjà ظهر معناها كاين make up normal، مش كاين معناها تبلبيزه بالصويبه. توا juste باش نحاول نلصق الشوافر في شوافري الحقانيين. donc هكايا معناها I'm just going to press. اما quand même انا ما نحملش ال bottom eyelashes نتاعي يبداو ما فيهمش حتى color، donc هكا ولا هكا باش ناخذ الماسكارا نتاعي باش نحطو على يدي من هنايا وباش نحط شويه اللون في ال bottom eyelashes. باش نستعمل هذايا من Bourjois اسمه Volume Glam Max. voilà، حطيت منه في يديا بصبعي الصغيرون هذايا. والله pas mal، ما نحط طرف الميت، معناها juste نعمل هكايا، معناها كاين نعمل فوشه نتاع ماسكارا تعمل هما شويه لون معناها في الشوافر من اللوطانيين، على خاطر مش حلو معناها يبداو ما فيهم حتى. et voilà، توا بعد ما كملت حطيت المسكارا نتاعي باش ننظف صبعي هذايا، باش نبدا توا نحط ال foundation. قبل ما نستعمل ال foundation باش نعمل هذايا من MAC Prep and Prime باش هكاكا وجهي يكون moisturized ويسهل ال application اكثر معناها نتاع الميك اب، خاصه اني انا مانيش نستعمل brush، donc moi وجهي يبدا مبلول شويه. voilà، نعمل simple dots هكايا. bon، زدت شويه في الكميه البنات، على خاطر المعروف اللي وقت اللي تحط ال foundation ولا ال concealer على لحمك، معناها حتى باش تخدمو ال skin تشرب شويه، donc اذا باش نحط quantité صغيره ماهوش باش يعبي لي وجهي الكل، surtout اللي انا باش نعديه الكل بيديا، donc باش نعبي اكثر من اللازم، donc ما تفاجئوش من ال quantité اللي باش نحطها. Let's see how it goes. ياسر خايفه، اما نتذكر قبل كنت ساعات نعمل هكا، bon ما كنتش نحط foundation، اما كنت ساعات نحط BB cream. oh، not cool. donc je اللي كنت قبل نحط هكايا وكنت normal، معناها بالنسبه لي انا ما نتقلقش، اما توا it doesn't feel good at all. باش نجرب نعمل هكا كاني ظاهرة كاني نضرب في روحي، يعني نحاول نعمل كاني نعمل في كاني يديا beauty blender. الحل اللي انا باش نكمل نعمل هكا، اما باش تكون direction واحده اللي هي نهبط للوطا، على خاطر البنات تعرفوا اللي احنا عندنا شويه شعر صغير في وجهنا اللي هو ما يظهرش معناها، خاصة البنات اللي ماهمش معرسين ولا حتى المعرسين واللي ما يحبوش ينقيو وجههم، معناها يخرج لهم الحب وكل شيء، يبدا ديما عندنا كشعر صغيرون. donc اذا عملنا movement اخرين غير ان نهبطوا الشعر هذاك باش يظهر، على خاطر باش نوقفوه معناها. donc احسن حاجه اللي احنا نعملوا foundation حتى بال brush، راهو حتى بال brush اللي بيكم ديما انتم تقعدوا تهبطوا في ال foundation للوطا باش الشعر يلصق في اللحمه. فنحاول ننظف زاده هذايا نتاع اليمين، نحاول قد ما نجم ما نخليش harsh lines في ال foundation نتاعي. البنات انا توا خدمت ال foundation نتاعي على قد ما نجم. توا باش نحط ال concealer نتاعي باش نعمل ال V shape as usual. voilà، توا بصوابعي هذوما زوز I'm going to حتى كشي تخدم الكل. voilà. Oops. Voilà, donc هذا بعد ما كملت blending ال concealer الكل صوابعي. توا I'm going to set my concealer بأي powder عندي. انتوما زاد اي powder عندكم، معناها لازم تعملوا set لل concealer نتاعكم باش ما يخططش. كالعادة بصوابعي، I'm not going to use any brush. Voilà، هو ال powder في صبعي، وما تجبدوش هكا البنات باش ما يتنحاوش اللي عملتوه. وانا my skin is super dry، donc مانيش باش نعمل powder في البلايص الاخرين، juste باش نخليها تحت هنايا. توا it's the bronzer time. كيف كيف هنا عندي ال bronzer، donc اذا باش ناخذ هكايا باش يكون ياسر غامق، donc باش نحط شويه على يديا باش هكاكا نحي l'excès اللي خليته، ومن بعد نحط شويه شويه على عظمة خدي، وبصبعي الاخر نخدم هكايا. اللي قاعدة نعمل فيه بالبيت اللي هو بصباع هذايا نحط ال bronzer، وبصباع اي صباع اخر نضيف نعمل blending. توا الخشم، this is too much. باهي، اذا عملتوا برشا powder البنات في خشمكم وما لقيتوش حل، تاخذوا معناها من ال compact powder اللي هي فاتحه. تخيلوا اللي هذايا brush، معناها اذا عندكم brush وتجيو تعملوا blending في خشمكم بالسياسة باش هكاكا يفتح اللون اللي نتوما عملتوه من غير ما تبلطوا الميك اب اللي حسيتوه قبل. Voilà، donc انا حطيت برشا powder، حسيت روحي فوق خشمي، donc قاعده ناخذ في ال powder الفاتحه ونعمل فيه blending بها باش هكاكا يخفف اللون نتاع ال contour اللي عملته. باهي، توا كملنا. توا باش نعمل ال blush، باش نعمل بنفس طريقة ال bronzer اللي عملته ولا ال contouring. باش ناخذ بصبعي هذايا باش نحطو شوية على يدي باش يخفف اللون، بعد باش نضحك نعمل هكايا كيما دويرة صغيرة، ومن بعد صباع نظيف نعمل blending. وتوا باش نعمل ال highlighter، حطوا قد ما تحبوا البنات. هنايا نعرف البنات الكل توا يحبوا highlighter، donc انا باش نحاول نحط قد ما نجم، اما quand même معناها لازمكم تعملوا blending على خاطر ال highlight كي يبدا هكا صبه واحده ماهوش حلو، ساعات يظهر كأنه عرق. Donc حطيت في الارنوبه هذيا، باش نحط في الخشم. ديما الخشم معمول كيما ال point d'exclamation، معناها هكا خط صغير، ومن بعد نكتب في الارنوبه هذايا. حطيت منه زاده في مدمع العين على خاطر ياسر عجبني لونه. توا باش نحط فوق شفايفي شويه هكا. وال highlighter هذايا من بيكا اسمه Opal. توا اخر حاجه باش نعملها اللي هي lipstick. باش نستعمل هذايا من Huda Beauty، هذايا اسمه Gossip Girl. كيف كيف مانيش باش نستعمل ال applicateur نتاعو، كما تشوفوا هاني حطيته توا في يدي، وبصبعي باش ناخدو باش نعمل ال application نتاعو. ريحته ياسر بنينه البنات، تصورتها باش تكون ياسر ساهله باش نحط ال lipstick، اما ماهيش ساهله. Voilà، donc البنات هذايا كان ال challenge تاع اليوم اللي هو non brushes. كيما شفتوا ما استعملت حتى brush، حتى لا ماسكارا، لا حتى شيء، باش هكاك ما تكونش حيله حتى طرف. Bon، باش نتاجي juste رانيا مقني de la chaîne مقني، على خاطر شاورتها قبل ما نتاجيها، وعلى خاطر ال challenge حسيته انا صعيب شويه، donc ما نعرفش كان فما youtubers اخرين معناها يقبلوا يعملوه ولا لا. Donc voilà، I hope اللي يكون عجبكم برشا برشا. ما تنساوش باش تشوفوني على ال social media، واستناوني في الفيديو جاي باش تكون حاجه باش تعجبكم ان شاء الله. Bisous bisous، ونشوفكم في فيديو جاي.